الله الرحمن الرحيم. رسالة موجهة إلى دولة رئيس الوزراء وإلى وزير الزراعة وإلى محافظ البصرة. الفقير قاعد يموت جوع، الفقير قاعد يموت جوع. الطماطة 1500، البتيتة 1500، هسه الطحين، التمن، الشكر، الدهن، كله قبول صعد. رجع يعلم خطر وإلا منفذ الشلامجة مغلق فقط عن أربيل، فقط أربيل. وزير الزراعة يريد ينتقم من محافظات الجنوب، من محافظات الوسط والجنوب. يا محافظ البصرة، يا رئيس الوزراء، يا وزير الزراعة، فتحوا منفذ الشلامجة. الفقير قاعد يموت جوع. الزيت صاعد، التمر صاعد، الطحين. العالم كانت فقط على الطماطم والبتيتة، الان هم صعدت. كتمتوا الشعب، موتوه من الجوع، دمرتوه. نطالب بفتح منفذ الشلامجة الحدودي. المخضر صعد، الفقير قاعد يموت. الا لعنة الله على الظالمين، الا لعنة الله على الظالمين، الا لعنة الله على الظالمين. اصير مطلب. الله اكبر. الفقير قاعد يموت، الفقير قاعد يموت. اشق هدومي، اشق هدومي. الفقير قاعد يموت، الفقير قاعد يموت. بالقران الفقير قاعد يموت. جوع، الم، مرض. دمرتوا الشعب، دمرتوا الشعب. الله يدمركم بعد هاي شهر رمضان. والله يكون شهر رمضان مبارك. يا مبارك على الفقير، على الفقير مو مبارك. شهر رمضان على الفقير مو مبارك، على الزنجير فقط. الفقير قاعد يموت. بالحسين الشهيد العالم ما عندها 1000 دينار. الخطر صعد، الغذائية صعدت. وين يروح الفقير؟ المن يموت الفقير. الله ينتقم عليكم، الله ينتقم عليكم. حكومة ماكو تشكيل، برلمان ماكو، كل شيء معطل، موازنه ماكو، والشعب.